أعرب مواطنون ومقيمون عن فرحتهم الكبرى بعودة الفرح من بوابة الذكرى 61 للعيد الوطني، مؤكدين أن هذه الذكرى تعبير حقيقي للانتماء لوطن النهار الكويت. وأشار المواطنون والمقيمون على حد سواء إلى أن الفرح كان سيد الموقف خلال الاحتفال بالعيد الوطني بعد غياب دام عامين بسبب كورونا، منشدين بصوت واحد: وطن الكويت سلمت للمجد. الله يخلينا الشيخ نواف وسمو ولي العهد والشعب الكويتي، وإن شاء الله يكون قلوب الكويتيين نظيفة وعلى قلب واحد، ما في إنسان في قلبه في ذرة من حب الكويت ما يكون فرحان. أحب أهني الكويت وأهني شعبها وأهني سمو الأمير وسمو ولي العهد، وصراحة يعني الحمد لله دامت أعيادنا يا رب بأمن وأمان، وإن شاء الله دائما أمن وأمان ومستأنسين الحمد لله. الأجواء والاحتفالات وايد أحلى من الروعة، وكل عام والكويت وشعبها بألف خير يا رب. نقدر نوصف الوناسة يعني الحمد لله، صغير وكبير وكل مكان، يعني كل مكان تروح كله وناسة، وربي لك الحمد دامت الأمن والأمان على الكويت يا رب العالمين. هذا العيد الوطني ما أدري شو أقول لك فيه، يعني فرحة عارمة بالكويت كله، وهني صاحب السمو أمير البلاد ولي عهد الأمين والشعب الكويتي على الفرحة هذه، وعيد التحرير ونعمة الأمن والأمان والسلام، وعساها إن شاء الله بازدهار بإذن الله. وطني حبيبي، وطني العالي، وطني المجدي عالي، الوطني ساعة مريحة نسمع، وطني عالي وطني. وايد مستانسين ومشكورين طبعا وزارة الداخلية، الدفاع، الحرس، جميع الوزارات اللي شاركت، والله يعطيهم الصحة والعافية.